السلام عليكم. واش ما تتحشموش خوتي؟ واش ديما نتوما خصكم تفهموا الرسالة بالغلط؟ انا نهار حطيت الفيديو قلت اللي عنده الصدر، هضرت على الدراري اللي عندهم الصدر، اللي عنده الصدر وما عندوش امكانيات وباغي يحيدو، ولا كاع حتى تكون عنده امكانيات ماشي مشكل، المهم الدري باغي يحيد الصدر انا نتكلف ليه. ماشي قلت اللي بغات تصاوب الصدر انا نتكلف ليها، اللي بغات تصاوب الصدر ولا اللي بغات تصاوب الكرش ولا، ما قلتش انا هذا الشيء. تدخلوا عليا وقهرتونا قهرتونا. واش ما تتحشموش؟ ما فيكمش النفس، ما فيكمش النفس، ديروا شوية نفس في راسكم. داخلين علينا اللي تتقول لك انا عليا كريدي خلصوا ليا، اللي تقول لك انا مطلقه عاوني، اللي تقول لك انا بعياني مر على النفقة خلصها ليا، اللي تقول لك انا عندي طابق الاول تزيد لي بني ليا السطح. واش ما تتحشموش؟ ها اللي باغي طوموبيل، ها اللي باغي دار، ها اللي باغي نعاونو نشري ليه الدواء، اللي باغي ندير ليه العمليه، ها اللي باغي التليفون. واش ما تتحشموش؟ واش ما فيكمش النفس؟ واش حتى لهاد الدرجة نتوما ما فيكمش النفس؟ اختي العزيزه، ها الفنون ديالي.